السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير بحول الله. غادي نصايبوا واحد الرغيف اللي كيجي عاقد، كيجي زوين وفي النهار وكيوجد. فقط تبعوا معايا المراحل ان شاء الله يوجد. عندي هنا جوج انيات كما كتلاحظوا. هنايا في هذا البانيو بتاعه الحليب نصف لتر ديال الحليب اللي بارد، والكاسرول درت فيها نصف لتر ديال الحليب اللي درتو كيطيب. بالنسبه لهذا الحليب من احسن تستعملوا الحليب كامل الدسم. يعني المهم كاين بزاف ديال الماركات، انا مبغيتش نبين لكم هذا. مهم راه كاين بزاف ديال الماركات ولا يعني الانواع ديال الحليب كامل الدسم. وضعت عليه واحد الياغورت كما لاحظتوا معايا كيكون عاقد يعني ماشي داك اللي كيكون كريمي، اللي كيكون عاقد احسن. وضعت واحد 3 المعالق ولا 4 المعالق ديال السكر حبيبات على حسب الذوق ديالكم. وهنايا واحد الساشيه ديال الفاني. غادي نحرك هادشي كلشي على البارد كما قلت لكم، ضروري يكون العقد باش كيدغيا كيوجد معكم هذا الرايب. راه صدقوني رانا صايبته بالنهار يعني في مع ديك 9 النهار، وفي العشيه مع ديك 8 د العشيه كان ديجا واجد صافي. يعني كان كتاكلوه كديروه يبرد واحد نصف ساعه وصافي كيكون واجد. ضروري هاد المكونات نخلطوهم مزيان هما الاولين، يعني الحليب والياغورت والسكر حبيبات والفانيليا. الحليب بعد ما فاض هو هذا كنبقى نخلطو باش ما كيكون ليش واحد القشره من الفوق. صافي غادي نخليه حتى يدفى واحد شويه، غير واحد شويه، يعني يخليوه سخون ماشي، ولكن كتنقص واحد شويه الحراره عليه. ومن بعد كنزيدو على الخليط بشويه بشويه، ولا كنخلط باش ما يتخسرش ليا الحليب، باش ما يتكتلش. كما قلت لكم نخليوه حتى يولي في درجه حراره يعني واحد شويه، نقدو مثلا هكا ملي نديرو صبعنا نتحملوا ديك الحراره ديالو. كنخلطوه دائما باش ما يكون ليناش ديك القشره. ديك القشره هي اللي كتكون دسمه، واني كتعاون ان الحليب باش يزيد باش يعقد دغيا، ولا هذا الرايب ديالنا باش يعقد لينا دغيا. صافي كما كتلاحظوا معايا راه باقي سخون. المهم هو غير كي شويه كتنقص الحراره ديالته صافي وكنديروه. صافي كما كتلاحظوا معايا كنضيف بشويه بشويه وانا كنخلط. صافي كنستمروا على هاد العمليه بحال هاد العمليه هادي حتى كنكملوا هذا ديالنا. وفي نفس الوقت راه دايرين واحد الماء سخون هكا كيسخن فوق البوطه، يعني واحد شويه الماء سخون حيت غادي نحتاجوه. كما قلت لكم في نفس اللحظه خصنا نديروا الماء السخون. صافي هنايا غادي نبقى نحرك بشويه بشويه باش الحليب ما يخسرش، حيت الحليب الاخر البارد عندنا معاه ياغورت. لا خبينا هذا في دقه واحده ما غاديش ينجح لي معنا هذا الرايب. ضروري نخبو بشويه بشويه، والخليط راه غادي وكيدفى بشويه بشويه. صافي كنكمل الحليب اللي تبقى عندي. كما قلت لكم راني ديجا موجده واحد الماء كيسخن حيت غادي نحتاجو. صافي غادي نجيب كيسان قبل من داكشي غادي نصفيه هكا لا تكون شي حاجه. المهم هو راه عندنا مخلط مزيان، ولكن ضروري نصفيه واحد شويه. وفي نفس الوقت كبيته في ديك الكاس اللي باش يسهل عليا نكبو في الكؤوس ديالو الصغار. صافي وجدت هنا كيسان، انا درتهم كبار. الا بغيتوهم يعني يجيكم كيسان يعني كتار بزاف يعني نقصهم لك، ديروا كيسان يعني صغر شويه على الحجم. هادو راه كيسان يعني كؤوس كبارين. غادي نعمرهم وغادي نعمر واحد 2 كيسان ديال العنبه تقريبا بقياس كؤوس العنبه. اما الا درتو كؤوس العنبه راه تبارك الله كيعطيكم شي 10 كيسان هكاك عامرين تقريبا، اولا 8 بحال هكاك 8 كيجيو عامرين. صافي عمرت هادو وزدت واحد 2 كؤوس اخرين.
صافي انا خديت هنا واحد الطنجره كما قلت لكم، درت فيها الماء سخون يعني بحيث الماء يجيني في النص ديال هاد الكيسان هادو. الماء يكون سخون بزاف يعني يكون ديجا يعني غلى مزيان. صافي وكنحط عليه داك الكيسان. صافي ملي كنحط الكيسان عليهم كنسد الكوكوط ديالي، كنسدها وكنغطيها بواحد المانطه. صافي وكندخلها الفران اللي ديجا كتشعلته وطفيته، يعني كتشعل الفران حتى كيسخن مزيان. صافي وكتدخلو هاد الرايب هذا. كما كنعرفوا حيت الجو دابا بارد داكشي علاش كيتعطل شويه، ولكن ملي كتسخنوا الفران وكتدخلوه فراه في نهارو كيوجد ديالي، في العشيه كيوجد. ها هو الرايب ديالي بعد ما وجد، باقي ما دخلتوش الثلاجه. دابا غادي ندخلو الثلاجه ونتلاقى معكم من بعد ما يبرد مزيان وتشوفوا لا ستركتور ديالو والقوام ديالو. صافي بعد ما هنايا كما قلت لكم غادي ندخلو الثلاجه ومن بعد نتلاقى معكم ان شاء الله. وراه كيجي جامد على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا. كما لاحظتوا كيجي عاقد، يعني كتجي لا ستركتور ديالو زوينه. راه من نهارو يعني درتو كما قلت لكم الصباح ودرت وفي العشيه خديته. صافي بعد ما بردته مزيان انا ندوق معكم ولا تشوفوا كيفاش داير القوام ديالو. كما كتشوفوا كيجي عاقد كما قلت لكم، يعني ضروري ديروا الحليب اللي كامل الدسم، فهو كيجي 100% يعني ناجح. وحتى المذاق ديالو كيجي زوين زوين بزاف، يعني بلا حليب غبره بلا هذا كيجي زوين. ممكن كما ديروه في القراعي يعني يجي سائل. انا غادي نخلط معكم هذا الكاس هذا باش تشوفوا، يعني حتى درتو في القرعه راه كيجي سائل تيجي زوين. ولا بغيتو تناولوه بحال هكا يعني بالملعقه راه حتى هو كيجي رائع رائع جدا. يعني ياغورت طبيعي ولا رايب طبيعي كيجي لذيذ بزاف. يا سلام، كنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا الخبر في التعاليق، ولا عجبكم الوصفه ما تنساونيش من اللايكات ديالكم والتعاليق الزوينه، وعواشركم مبروكه ودمتم في رعايه الله وحفظه.